والله العظيم مش هقول لك يا سيد محمد. الحمد لله والله قدرته شغالها والله فعال اللي ما يريد. زي ما بقول لك الحمد لله عطايا فضل ونعمه واحسان عفو عافيه ومعافاه. خلاص ايه وجهك بس الشريف يا سيد. والله طبعا الطبع فيك يا اخي يا الله. ما افضل لي غيرك ظهر للعبد يا شيخ يا سندي. انت بقى والله معتمني فدنياي واخرتي يا رسول الله خذ بيدي. والله والله والله.